لو خايف على رزقك اسمع القصة دي. السيدة حليمة السعيدية كانت من ضمن الناس المرضعات اللي كبراء مكة بيودوا أطفالهم عندهم عشان خاطر يتربوا في بيئة تكون أشد شوية، فالأطفال يطلعوا جامدين كده وناشفين كده. فكان بيبقى زي نظام في موسم كده، هم كانوا قاعدين على حدود مكة، فهي والمرضعات التانيين بينزلوا كل فترة ياخدوا الأطفال اللي اتولدوا ويرعوهم لمدة سنتين لحد ما يتفطموا. تمام. هي نازلة بإيه؟ هي نازلة ببعير، أعزكم الله، حمار، تمام كده، ولكن على قده جدا جدا وصحته على قدها. تمام. وطبعا اللي معاها برضو عندهم نفس البعير ولكن أشد شوية. تمام. فهي نازلة هي وزوجها وطفلها، أوكي، كان عندها طفل. فكلهم سبقوها، هي وصلت بعدهم. فطبعا اللي هيسبق نازل يا باشا، خد كل الاطفال اللي اهاليهم اغنياء. تمام. واتبقى مين؟ اتبقى سيدنا النبي. الفكرة هنا فين؟ الفكرة هنا ان سيدنا النبي كان يتيم، وهم في عرفهم مهما كان لو الاب كان عايش فهيكرم المرضعة دي. انما لو الاب ده مش موجود، وانت عارف ان سيدنا النبي كان اللي بيربيه جده، بعد كده اللي رباه اللي كمل تربيته عمه، اوكي، او رعايته يعني. فببساطة كانوا شوية متاخدين لحد ما مين اللي وافق ان هي تاخد سيدنا النبي؟ زوجها، وهي كانت نفسها جدا جدا تاخده، لعل وعسى يكون خير، واتكلوا على الله. وصلت متأخرة عنهم، ومع ذلك قررت برضو تكمل سعي. تمام. وخدت طفل يتيم وهي ما كانتش عارفة ان ده هيبقى سيدنا النبي. اقول لك على حاجة، ستنا حليمة طفلها ما كانش بيبطل بكاء من كتر اصلا ان مفيش لبن في صدرها ترضعه. الليلة اللي خدت سيدنا النبي فيها، طفلها من كتر الرضاعة نام، ما قعدش يعيط لانه كان بيعيط قبلها بشهر من كتر الجوع. بتقول لك احنا ما جاتش علينا بركة في حياتنا الا لما خدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. تمام. الشاهد من القصة اللي انا عايز اكلمك فيها دي ايه، وفيها تفاصيل اكتر بس انا بحاول احكيها لك بسرعة، ان الرزق ممكن يكون مرتبط بسعي، وهم سعوا، مع ان الاسباب بتقول ان هم مش هيلحقوا، اوكي، لان كل المرضعات زمايلها سبقوها. ادوات بسيطة جدا، ما كانش معاها اقوى ناقة يعني، ومع ذلك فازت باهم واحد واهم الخلق. طيبة قلبها ده يبين لك ان انت بس محتاج تكون سالك مع ربنا سبحانه وتعالى، وممكن ربنا يكافئك مكافأة كبيرة جدا جدا. وده عكس كلام التنمية البشرية ان انت لازم يكون عندك وعندك. الاقدار اللي ربنا سبحانه وتعالى بيبقى مقدرها، رزقك هيجيلك هيجيلك. فعشان كده مش كل حاجة اسباب،